بسم الله الرحمن الرحيم، نطالب بفك الحظر على السفير احمد علي عبد الله الصالح، وهذا ما نامل ونرجو ان شاء الله، وكلنا الفند محمد علي عبد الله الصالح. نطالب مجلس الامن الدولي برفع العقوبات على السفير احمد علي عبد الله صالح. نطالب المجتمع الدولي برفع العقوبات الظالمة عن السفير احمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير احمد علي. نطالب مجلس الامن الدولي برفع العقوبات على السفير احمد علي عبد الله صالح، لكون العقوبات ظالمة وجائرة ولا تخدم اي طرف من الاطراف. رفع العقوبات عن السفير احمد علي عبد الله صالح، لكونه رجل السلام في اليمن. نطالب مجلس الامن الدولي برفع العقوبات عن السفير احمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير احمد علي عبد الله صالح. نطالب برفع العقوبات عن السفير احمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير احمد علي عبد الله صالح. مجلس الامن الدولي برفع العقوبات عن العميد احمد علي عبد الله صالح. كلنا العميد احمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الامن الدولي بفك الضغوطات على احمد علي عبد الله صالح، وكلنا احمد علي عبد الله صالح. احمد علي، كلنا احمد علي. نطلب من الامم المتحده رفع العقوبات عن السفير احمد علي. كلنا احمد علي. نطلب من الامم المتحده رفع العقوبات على السفير احمد علي. كلنا احمد علي. طلب الامم المتحده برفع العقوبات عن السفير احمد علي، وكلنا احمد علي. نفدي احمد علي بروحنا ودمنا. المجتمع الدولي ومنظمه حقوق الانسان ومجلس الامن برفع العقوبات عن سفيرنا احمد علي عبد الله صالح. كلنا احمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الامن والمجتمع الدولي برفع العقوبات على العميد احمد علي عبد الله صالح. نطالب الأمم المتحدة برفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح. كلنا العميد أحمد علي عبد الله صالح. نطالب المجلس الدولي والأمم المتحدة برفع العقوبات عن أحمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح. كلنا أحمد علي عبد الله صالح. ضال مجلس الأمن برفع العقوبات عن الفندم أحمد علي عبد الله صالح. كلنا أحمد علي عبد الله صالح. برفع على العقوبات على السفير أحمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الأمن والأمم المتحدة أن ترفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح، ونطالب من طالب بفرض العقوبات على السفير أحمد علي عبد الله صالح أن يطالب اليوم برفعها. كلنا أحمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح. الروح بالدم التيشان برفع العقوبات على العميد السفير احمد علي عبد الله صالح حفظه الله ورعاه. طالب مجلس الامن الدولي برفع العقوبات عن السفير احمد علي عبد الله صالح. كلنا احمد علي. كلنا احمد علي خالص. كلنا احمد علي صالح. كلنا احمد علي صالح. كلنا احمد علي. طالب مجلس الامن برفع العقوبات الظالمه الغير الشرعيه عن السفير احمد علي عبد الله صالح، وهذا مطلب حق لا رجعة فيه. وكلنا السفير احمد علي عبد الله صالح. برفع العقوبات المفروضة والجائرة والظالمة على السفير احمد علي عبد الله صالح، لما فيه مصلحة الشعب اليمني ولما فيه خدمة الامن والسلام في اليمن. كلنا السفير احمد علي. يطالب مجلس الامن برفع العقوبات على العميد احمد علي. كلنا العميد احمد علي عبد الله صالح. مجلس الامن برفع العقوبات عن السفير احمد علي عبد الله صالح. كلنا السفير احمد علي عبد الله صالح. طالب برفع العقوبات عن السفير احمد علي. وكلنا السفير احمد علي. طالب مجلس الامن برفع العقوبات على العميد احمد علي عبد الله صالح. كلنا احمد علي عبد الله صالح. كلنا احمد علي.